البنات ديتكم صيدت معكم اليوم الحوت، وديتكم خرجتكم معايا في واحد السفرية قريبه. خليكم من الاول حتى الاخر غادي يعجبكم الفيديو. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. ديال الحوت غنوريكم كيفاش كنغسلوه، اللي عندها في الدار تاخذ فكرة علاش لا، باش تعود تغسلو بلا ما تتعذب ما حتى شي حاجة. هنا بعد ما قولي شحال اليوم البنات 5 ايام، اليوم 5 ايام ما غسلتوش، يعني خصني دابا نغسلو غير نعطيهم ياكلوا. يلاه بسم الله نحيدو الغطايه هي الاولى. هنا غادي نجيب نحيد الحوت هو الاول. واجي شدوا معايا الحوت، شد شد تلقى ما تشد، ويلي ويلي. ها نتوما بناتي فين هو؟ ايوا شدو اختي، هانتي والله ما تشدات شي وحده، ها اللي قصياده الحوت. ندير الماء فين غنحط الحوت؟ بلات اختي فين هي؟ ما خرجات. ويلي ويلي ويلي، لا ما خرجاتش. ها هي بلاتي بلاتي، مشيت موت ليا ولا شي حاجة. اويلي مالها لصقات، اويلي تصحابني قتلتها. والله تصحابني قتلتها. اويلي شفتها ما كتململش. هيا كودي لاباس، نعلي الشيطان. البنات يد وحده ما غادي ديريش، بلاتي تنجبدهم كاملين. نتوما فينكم؟ نتوما جيو هنا. ها هي راهم هربانين، عارفين راسهم بيتصيدوا. non البنات غنحط التليفون تاع البنات فين تخباو، والله تعرفوا راسهم بتنهزهم. شوفي شوفي يا خيتي، ولا بغات تطلع شي وحده. ها اجينا على الشيطان. ها هما البنات درتهم هنا. اول شحال قلبت على هادي كانت غابره ليا تحت الحجر. دابا عاد حيدت هذاك الربيع اللي تما، غنخوي هاد الماء ونرجع معكم. عرفتوا فين غنخويها البنات؟ غنخويه هنا في الكسكاس والبرمه باش يتصفى ليا داك الحجر. اختي هذا حيدته، غنشللو بشوية الماء، غنمشي نغسل هذا بالتيد ونشفو مزيان، وعاد نغسل هادوك وغادي نردو. حتى هو يتغسل شوية ديال التيد، حيت عرفتوا الماء كيبقى شوية ملس، يتغسل شوية التيد ويتشلل مزيان باش ما تبقاش ليهم ديك الريحة، ونردوه. l'aquarium ولا كيشعل، نعمرو دابا بالماء. شوفوا البنات كرموا وحده بوحده، اختهم موتوا ليا مع باقيين صغيورين. نغطيها هانتوما البنات. دابا نجيب الماكلة ديالها، ها هما الماكلة نعطيهم شوية. بسم الله. هانتوما البنات 2 حبات، ها حتى ما عطيتهمش من البارح. كتشوفوا حاطه l'aquarium هنايا مع نقي الحوت، ماشي بحال الفراخ، ها نقي بزاف، ما تكونش غير هذيك كتقطر بالماء ولا شي حاجة. ما شاء الله غزال. ها نتوما فين هو؟ ها هو، ها هو فين مخشي، كلا وتنقى عدوش. ها نتوما قولي هو راه دايما دوش، كاينه 4 فين هي اخرى؟ عرفت هذيك دايما مخشيه تما، راه الصلان حاطاه هنايا، عجبني هنا وحطو تحت التلفزيون مع هاد النظر نيت. ها نتوما شفتوا البنات على منظر، الله الله يا ربي شحال غزال. انا باقي صغيور صافي. هنا كنحطو ها نتوما دايرة حدا هادي، ها نتوما هادي كتعيش غير في الدار، ما تخرجهاش الشمس، كنخرجها مرة سقيتها صافي. ويلا اختي نصاوب العشايه، عشيت الحوت، يلا تنصاوب العشايه. كتشوفوا البنات، غادي نصاوب اليوم العشاء ديالي ساندويتشات. هادو غادي نصاوب ساندويتشات انا وولدي، هاد الشيء اللي كيحماق عليه، غير هاد الشيء هي التخربيقات الصغار. المهم عندي هنا جوج ديال البيضات وغندير ليهم هذا اللي كيبين البيض بلا طاب بزاف. انا غنوريكم ملي غادي يطيب البيض كي غيولي اللون ديالو. الا بغيتوه طايب مزيان غتخليوها كلها تتكمل، بغيتو نص طيبة غتخليوه غير نص. انا غنوريكم نتوما البنات كما كتشوفوا غادي وكيطيب البيض تتبيض كلها. اللي كيوجد البيض بعد ما طاب شديتو قطعتو بديك القطعة ديال البيض البنات، وسخنت هاد الخبيزات هادو، حطيتهم، درت شوية مطيشه، درت لهم شوية ديال المليحه كلهم، الخس والخيار، وعندي هاد الفرماج باش غادي ندهن ديال الثومه، كيعجبني انا هذا ديال الثومه. صافي غادي نحط، غادي نفتحهم من الوسط بشي موس البنات، وغادي نحطهم. وغنمشي نجيب الفرماج باش غادي ندهنهم. الفرماج ديال الثومه هذا غزال كيجي مع هاد الساندويتش، وغادي ندهنهم دابا كاملين بعد ما محضرة الحشوه اللي غنديرها شاركتها معكم. غندهنهم كاملين ونرجع باش نبدا نعمر فيهم بوحده بوحده ان شاء الله باذن الله. وغادي نوريكم salade dessert معايش غادي نقدمهم. ها انتم البنات بعد ما دهنتهم كاملين كندير الخس، الخيار، مطيشه والبيض فيهم كاملين، وكنديرهم واحد العويد ديال السنان كنزكيهم به. هنا حكيت ثلاثة ديال خيزوات، دا خيزو صغير وريتكم شوية حلو، حكيته خلطت مع الكيوي والليمون حتى هو حطيته ك salade او فروته كيجي زوين البنات. كما كتشوفوا التوصيل ديالي قدمته غزال، العشيوه خفيفة وزوينه البنات وصحية فيها فوائد كثيرة. هنا غادي اختي قريبه صافي قيت النعاس، غنوض نصاوب معكم المشروب ديالي اللي كندير كل ليلة. اشنو درت؟ 3 الحبات ديال القرنفل واللويزه بعد ما طيبت الماء مزيان، وديتها حدايا للطبيله شوية الكركاع واحد 2 حبات ولا 3، غنديهم للطبله. كنتفرج التلفزيون بين ما تطلق اللويزه مزيان، والصلاة على النبي شربتها، كليت واحد 2 حبات الكركاع ونضنا اختي نعسنا. غدا عندي واحد المشية واحد الخرجه غادي نشاركها معكم البنات. كما كتشوفوا هنا خارجه اختي غادية لواحد البلاصة، غادية لغرونوبل، وغادي نشارك معكم علاش غادية وكلشي ان شاء الله باذن الله. دابا هادي 9 ديال الصباح، شربت الماء طايب ماشي طايب وخرجت، هو اللي درتها البنات وخرجت ان شاء الله. وغنوريكم البيت حدا الدار ما كتعذبي من حتى حاجة. الا كنت غادية غير هنا كنخرج الميطار ديالي التخوتينات، الدار ديالي راه هي ديك اللي فيها الشويبي والعاليه كاع، ما بعيداش عليا بزاف. لا غير تاع les bus، ها les bus قريب، كلشي كل نهار كل دقيقة 2 تيدوز واحد. ها هما كاع لا غير اللي كاين، les bus اللي كاينين، كاين 3 كاين 19، هنا 19 66. نشوف معايا جاي شي واحد دابا، كلشي كنوريه لكم في راسكم قيمة التقييد والو. نشوف هنا البنات كاين la piscine، ها هو غنوري لكم هنا la piscine، وراه هاد الشجرة انا غندوز نوري لكم. كاين تما غير هو كيعوم شوية مخلط زوين البنات، 3 اورو تدخلي النهار كاملة، ولكن مخلط ممنوع تلبسي فيه هذاك المايو ديال الحجاب، ممنوع. لا يلا خليكم معايا، انا فين ما مشيت راه غنديكم معايا، غادي لواحد البلاصة غادي تشوفوها. جاي عندك اختي 3 l'arrêt وكنزلوا للمترو، يعني يلاه درت la carte باش ندخل المترو، ومشيت اختي للبلاصه ديال الكيران. هنايا هي بلاصة الكيران، هاني كنصورها معكم كاملة مع باقي الحال، باقي واحد 30 دقيقة لل car ان شاء الله. انا غادية لبلاصتهم فين تيوقفوا. كنمشي بزاف البنات لكرونوبل، تقريبا 2 مرات في السيمانة. كنقضي شي شغل تما، داكشي علاش نمشي جوج مرات في السيمانه. بعد نوبات مره، بعد نوبات تنعيط ما كنمشيش الا عندي ما يدار. هنا طلعت للكار، راه دائما تنوريه معاكم، ولكن غادي تشوفوا الكار اللي غادي نكون جاية فيها البنات. ما عرفتش شكون هي اللي كتبات ليا في Flixbus، ما زوينش البنات. غتشوفي الكار اللي غادي نكون راجعه فيه في الليل كي داير. غرونوبل هانتوما، يلاه نزلت. قلت لكم راه كنجي جوج مرات في السيمانة كنقضي واحد الشغل، في الاخر غادي نشاركو معكم ان شاء الله. تقريبا شي 8 شهور وانا كنجي، لا سافرت كنوقف داكشي اللي كندير، كنت هنايا كنجي. شو هاد الجريدة البنات شحال غزاله حدا دار اختي تماما، تسعداتك بها والله. خرجي من الدار وقدي. هانتوما البنات دابا غادي نخفي لكم واحد الصورة فين كنمشي وعلاش كنمشي لغرونوبل حتى الاخر، وغادي ندير معكم كلشي ان شاء الله. بعد اختي ما رجعت من الدكتور، مشيت انا واختي، ديما خارجه انا واختي كنمشي عندها ان شاء الله. غادي ناكلو glace هنا مع الحال سخون، وعجبتني هاد البلاصة غزاله، فيها les glaces، فيها قهوة، فيها كلشي. قلنا ناخذ، فضلنا ناخذ ال glace. هانتوما les donuts كلشي هنا عندهم. شوفوا البنات هذا ديكور كيحمق، تعشقي غير تبقاي جالسة قدام، تيدوز الترامواي، تيدوز كلشي محتاها. هاد البليصه زوينة البنات، شوفوا على منيضر. ها هي اختي. هنا خدنا les glaces، les glaces هما دايرين ليه هكا، كاين اي حاجة بغيتيها. انا خديت الحامض وال pistache، اختي خدات ال chocolat وال pistache. المهم البنات ها هو الكار اللي قلت لكم، الله دابا راجعه فيه مع 8:45 ديال الليل. تنقول لكم كلشي السوايع والدقائق وكلشي. صافي حاط مطلعه الماء، وغتشوفوا ثاني اش مطلعه. ضروري حنا 1:30 تاع الطريق، ضروري هادي. مريح فن البنات الصراحة. حتى هذا شو سبحان الله العظيم، حتى هو كنلقى دايما غير في غرونوبل قليل كيكونوا الفوق والتحت. هذا لقيت فيه هاد المرة هو الفوق والتحت. شوفوا البنات الطبالي فين تياكلوا لتحت، راها وريتها لكم. كار غزال غزال، دايرين الطبالي، دايرين داكشي راه حقو طريقو والله العظيم. باش قلت لكم FlixBus زوين واخا هكاك، يلا تحطي في شي حاجة. ما هانتوما البنات ضروري شيبس ضروري، والما مرة كنهز منها وحيده. وصرتو عندي، نتمنىكم تدخلوا عندي وتابوناو معايا. اللي ما ابونياش ديروا لي like البنات. شكرا لكم، الله يجزيكم بخير. راه عندي، راه ان شاء الله راه رجعت اليوتيوب بقوة البنات.